قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته ربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ما شاء الله. ما شاء الله. إلا قليلا. الله عليك. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على
الله فوق الوصف. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. ما شاء الله. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات. ما شاء الله. الله كده ما شاء الله. بارك الله في عمرك. الله بارك الله فيك. تائبات عابدات سائحات ثيبات. ما شاء الله. الله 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 يفتح عليك. مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات عليك. اللهم زد فزد ما شاء الله فوق الوصف يا حبيبي. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله